محمد فين؟ ربنا ينجيه ويلحقوه جوه، والا بقى قتلنا احنا الاثنين. Oh, my God.
الأدوية اللي خلصت عليا امبارح. خد قرص الدواء ده، أديك خدت برد كمان. خد يا حبيبي. بالشفا إن شاء الله. بس أنا نفسي أفهم منك، أنت إيه اللي نزلك الغريق؟ ما كنتش أعرف إنه غريق، والسحب كان جامد قوي والموج هو اللي خدني. الحمد لله إنك بخير يا حبيبي. أنا آسف يا ماما، غصب عني. حبيبي، تعالى في حضن ماما. إيه ده؟ ده بابا ساب مكتبه ما لحقش يقعد يوجي عشان يطمن عليك. يا هلا يا هلا ابو عبد الله. يا هلا فيك يا ام وليد. شرفت. الله يخليك، الشرف لنا. شلونك؟ عساس طيبه. الحمد لله. تفضل. شكرا. شلون صحه وليد الحين؟ الحمد لله. الحقيقه انا جاي اطمن عليه. والله هو بقى كويس وجاي لحضرتك دلوقتي. لا لا، ليش ينزل؟ ما دام مريض خليه لا ينزل. اول ما سمع ان حضرتك شرفتنا خف وامن سريره على طول. انا لو اعرف ان جيتي الطيب وليد كنت جيت معانا الرحله، ما كانش حصل اللي حصل. لا اللي حصل انا مالي دم فيه، انا كنت في الطياره راجع من لندن. اه وليد جه لحضرتك اهو. اهلا يا عم. اهلا اهلا حبيبي، ما شاء الله تبارك الرحمن. لا لا الف لا باس، استريح. شلون تقولون وليد مريض؟ ها؟ تفضل يا وليد، هذه هدية سلامتك. لا تطالع أمك ولا تطالع أبوك. طب وليد كلف خاطرك كده يا أبو عبد الله. وليد مثل ولدي، والهدية لا ترد. خدها يا وليد، واشكر عمك واطلع أوضتك، الدكتور قرحها يومين. متشكر يا عم. العفو حبيبي، هذه ساعة وفيها بوصلة، علشان لو رحت البحر ما تبتعد وتعرف ترجع. بحر؟ لا مفيش نزول البحر تاني، خلصنا من الموضوع ده، ده حتى السمك مش هخليهم ياكلوه. اطلع اوضتك يا ابني، انت خلاص حربتنا ناكل سمك تاني. بعد اذن حضرتك يا عم. اتفضل حبيبي. اتفضل. متشكر. الحمد لله على السلامة يا كابتن. الله يسلمك. اتفضلوا استريحوا. ليه بس تعبتوا نفسكم كده؟ تعبنا نفسنا ايه؟ دي حاجة بسيطة. بس برضه ما كانش لازم تجيبوا حاجة أصلا. يا خبر أبيض، إيه اللي حضرتك بتقوليه ده يا مدام زهرة؟ متشكر أوي. أنتوا إخوات وليد الكبار. اخوات حضرتك كمان، ولا حضرتك هتكبري نفسك؟ ده انا شبت وليد شايبني يا ميرفت، شايبني. حلوه قوي الكاميرا دي. يا رب تكون عجبتك فعلا. على فكره الكاميرا دي كانت فكره ميرفت مش فكرتي، بصراحه هي اللي قالت لي ان انت بتحب التصوير. ان شاء الله هتعجبك، دي تيشرت اللي بتصور فيديو كمان. ميرسي. ميرفت دي ليها دين كبير قوي عندك يا وليد. يا خبر، هو انا عملت ايه يا مدام زهر؟ ده مديون لك بحياته وحياتي انا كمان. انا ما عملتش حاجه تستاهل كل ده. ما عملتيش حاجة ازاي؟ ربنا يقدرني ويردلك اللي عملتيه. والله يا ميرفت جميلك ده أنا مش هنساهولك العمر كله.